الحمد لله، اليوم متطوعي الهلال الأحمر الجزائري راهم متواجدين بقوة في هذه المائدة الكبرى، لكن هي شراكة نعتز بها بدأت منذ أول يوم وبدأت قبل شهر رمضان. تعاون كبير بين الهلال الأحمر الجزائري وبلدية سيدي محمد كان من ثمراته مائدة الهلال اللي في ساحة أول ماي، اللي كما قلت تعنى ب 58 ولاية في الجزائر. لا يمكن اعتبارها مائدة لولاية الجزائر، بل هي مائدة حقيقية لعابري السبيل من 58 ولاية، اللي كنا في شراكة كما قلت مع بلدية سيدي محمد. كان هناك دعم كبير. اليوم الهلال الأحمر الجزائري كذلك يرافق بلدية سيدي محمد في هذا الحدث المتميز، المائدة الكبرى اللي نقولوا بلا وصلت 4000، 5000، الله يبارك، 5000 واكثر من خمس، بزاف، اكثر من 5000 فرد اليوم نشارك في اطعامهم مع بلديه سيدي محمد في تعاون متميز جدا. الشعب الجزائري معروف بالتآزر، معروف بالتعاون. ربما هذه الموائد الضخمة اللي رانا نشوفوا فيها اللي هي دليل فقط في الميدان على طينه الشعب الجزائري وتعاونه وتآزره.